عليكم الاخوان. في الفيديو الثاني من الشرح ديال باساج ديال 2015 ديال الشعبة ديال تكنيسيان كونتابل دونتربريز فاريون واحد. في الفيديو السابق اللي كنت سبق اللي دخلته في لاشين ديالي كنت شرحت لو بيلون. شرحت لو بيلون، يعني عرفنا كيفاش نكلاسيو المعطيات اللي كاينين في هذا الطابلو في البيلون. عرفنا كيفاش نحسبوا بشي حاجه واذا ما كانت شي معطيه، يعني بحال هنايا لوكال حدا بوان انتروغاسيون، يعني ما كاينش شي لا فالور حنا خصنا نحسبوها. المهم عرفنا هادشي. دابا في الفيديو الثاني غنشرح لكم الجورنال اللي عليه العمده، يعني عليه واحد بورسونتاج كبير في امتحان الباساج. دابا حنايا بالنسبه للاسئله، حنايا كنا جاوبنا على السؤال الاولاني ايطابليغ لو بيلون على 4 نقاط وصافي. يعني واذا جيتو تلاحظوا يعني بالمقارنه، يعني 4 نقاط بالنسبه للبيلون 26 نقطه للجورنال. يعني اخوتي خصكم تركزوا للجورنال، ولكن ضروري من بيلون، ضروري من بيلون تجاوبوا عليه. دابا المهم حنا كنا جاوبنا على البيلون، عرفنا لي فالور، عرفنا توتال دي بي، توتال عفوا توتال اكتيف، توتال باسيف. دابا نشرح لكم الجورنال. الجورنال اللي هو مهم بالنسبه للجورنال اخوتي. ها هما لي زوبيراسيون كاملين كاينين في باج اخرى. بالنسبه للامتحان انا كنت شويه دخلت، يعني ما تيشارجيتوش في الفيديو الاولاني، ولكن دابا انا تيشارجيتو اون فورم بي دي اف وغنزل لكم في الديسكريبسيون باش تيشارجيوها، باش تنزلوا الامتحان حداكم وتفهموا وتعرفوني علاش كنهضر بالضبط، يعني باش يكون داكشي معوض. المهم خوتي خصكم تعرفوا واحد الحاجه في الجورنال، ماشي كيف ما عملتي بيلون نيشان جيت تجاوب على هاد لي زوبيراسيون. الجورنال بعد الحاجه خصك تعدلهم فيه. كتبدا بواحد لابارتي، بواحد ليتاب اللي اسمها لو ريوفرتور دو بيلون. شنو هي لو ريوفرتور دو بيلون؟ هي ديك المعطيات اللي كانوا عندنا في البيلون اللي سبق عملته في الفيديو الاولاني. هاديك الشيء ديك المعطيات خصك تعاود تكلاسيهم في الجورنال. بمعنى انه الحاجه اللي كاينه في الدي بي ديال البيل كنعاود نغلط نفس الحاجه. الحاجات اللي كاينين في لاكتيف ديال البيلون كتعملوهم في الدي بي ديال الجورنال، واش حاجات اللي كاينين في الباسيف ديال البيلون كتعملوهم في كريدي دو الجورنال. وداكشي اللي عملت هنايا. واذا جاتو التصحيح ديال الامتحان ديال لا بارتي الاولى ديال البيلون، غتجاوب لي مثلا فري دو كونستيتيسيون كاينه في لاكتيف، عملتها في الدي بي حدا لا فالور لا دات الاول الشهر واحد جوج. يعني هادشي دابا هادشي كامل اللي منزل هنايا راه، يعني دابا حنا كنهضروا غير على هاد الجهه اللي على شمال، يعني هادشي اللي كاين على شمال، هاد لي زيليمون هادو راه هما كاينين في لاكتيف ديال البيلون. ضروري ما خصنا ندخلوهم في الدي بي ديال البيلون بالمعطيات ديالهم. والحاجات اللي كاينين في كريدي في الباسيف ديال البيلون كندخلوهم في كريدي الجورنال. وداكشي اللي عملت. فخي دو كونستيتيسيون لا فالور ديالها 80,000 مسحدا على 80,000، فوند كوميرسيال 280,000 وهكذا كذلك. داكشي اللي عملت. المهم هذه خطوه سهله ولكن ضروريه. داكشي اللي عندك يعني هنايا غير فحال كتنقل وصافي، ما عندك ما تحسب، ما عندك علاش تفتش. الا هو واحد يعني الا هو انه خصك يعني داكشي تفو معوض. يعني كيما قلت لكم لاكتيف ديال البيلون يعني الديبي جورنال، الباسيف ديال البيلون يعني كريدي جورنال. صافي عملت داكشي. تاكدوا انه ما نسيتو والو، يعني عملوا التوتال ديبي ناقص توتال كريدي خصهم تجبروا زيرو، تما كتاكدوا بلي عندكم بلي عملتوا هاد ليطاب الاولانيه ديال البيلون صحيحه، ديال الجورنال صحيحه. واللي بيلي هو كتكتب الريوفرتور دو بيلون انيسيال ضروري. المهم لي بيلي ضروري، كاين اساس اللي كيركزوا على لي بيلي صافي. المهم هاد خطوه ضروريه اخوتي. راه كاين بزاف بنادم نيشان يعني كيعمل بيلون كيتراسي بيلون نيشان كيجي يجاوب على هاد لي زوبيراسيون. لا ضروري خصك تعمل ريوفرتور دو بيلون، يعني ديك المعطيات اللي كاينين في البيلون تنقلهم من الجورنال. كنعاود كنقول لكم الحاجات اللي كاينين في الدي بي هما كاينين في لاكتيف ديال البيلون، والحاجات اللي كاينين في كريدي جورنال راه هما في الاصل كاينين في كريدي في باسيف ديال البيلون. خطوه سهله كتنقل كتعمل لي فالور كتاكدوا واش الدي بي قد كريدي. دابا كنجيو للمهم. ايطاب الثانيه هي كتعمل لو باساسيون دي لي زوبيراسيون كورون اللي هما هادو. عفوا نسيت واحد الخطوه مهمه، قلت لكم ليطاب الاولانيه هي لي ريوفرتور دو بيلون انيسيال. مزيان جاوبني عليها. ليطاب الثانيه كتسمى لنا انولاسيون
annulation de les stocks initiaux ديال les marchandises ولا les produits finis جميع انواع مثلا marchandises produits finis produits en cours بحال هادشي خصنا نانولو يعني هاد الخطوه خصك ضروري تعملها كيفاش كتعمل هاد الخطوه كتمشي للبيلون كتشوف واش عندك شي نوع من marchandises produits finis شي حاجه بحال هيدا حنا تشوف معطيات ها بون ماشي يعني يا اما مارشانديز يا اما برودوي فيني يا اما برودوي اون كور هادشي اللي كيكون انوريك خصك تفتشو انه واش عندنا شي حاجه في البيلون عندها بحال هيدا كلاس 3 كتشوفوا الحاجات اللي كاين في كلاس 3 يا اما مارشانديز يا اما ماتيير بروميير ماتيير فورنيتور كونسومابل ماتيير بروميير ماتيير فورنيتور كونسومابل او لا برودوي اون كور او لا برودوي انترميديير او لا برودوي فيني ولكن هو في الغالب يعني الغالب ديال الغالب احسن ما لاحظت يا هو في الغالب في بيلون كيتوك يا اما مارشانديز يا اما ماتيير بروميير يا اما برودوي فيني وبالنسبه لهادو قلالين اللي بقاو قلالين ما كيكون ولكن الا كانوا ماشي مشكل دابا حنايا في هذا التمرين ديالنا شفتوا واش كاين شي حاجه من هادشي كاين غا كاين جوج كاين ماتيير بروميير وكاين برودوي فيني دابا هاد الجوجه خصنا نعدلو لهم لانولاسيون ضروري ما معنى الانولاسيون نتوما ما تحمقوش راسكم بزاف انولاسيون خطوه سهله كتشبر كتعمل كتفتش لا واحد دابا حنايا غنبداو بمارشانديز غنعملو لانولاسيون دو ستوك دو مارشانديز دابا هادشي اللي كيكون في البيلون دابا المهم نحاول نفصلكم فكره شويه هادشي اللي كيكون في البيلون كيتسمى لو ستوك انيسيال دابا بحال دابا هاد لا فالور اللي كاينه حدا الماتيير بروميير كتسمى لو ستوك انيسيال دو ماتيير بروميير هاد لا فالور هي لا ستوك انيسيال دو برودوي فيني يعني في الاول السنه هذا هو الستوك اللي كان عنده هاد الستوك ضروري خصك تعمل له انولاسيون هذه خطوه مهمه وهي الخطوه الثانيه اللي كاينه في الجورنال هاد جوج الخطوات كاين يعني الخطوه الاولى اللي قلت لكم ديال ريوفرتور دو بيلون الخطوه الثانيه ديال لانولاسيون ديال لا فارياسيون دو ستوك annulation du stock initial annulation ديال marchandise و annulation du stock initial de produit fini كاين بزاف كيجي لا كاين نادم يعني ملي كترسي جورنال نيشان كيمشي كيجاوب لك على هادو وانا مأكد من هاد القضيه لذلك خصك اولا تعمل منا لي ريوفرتور منا خطوه الاولى مزيان الخطوه الثانيه كما قلت لكم خصنا نعملوا واحد خطوه اسمها لانولاسيون ديال لي ستوك اللي عندنا في البيلون انيسيال جبرنا الماتيير بروميير و برودوي فيني كنجيو دابا ماتيير بروميير شنو نعملو غنمشيو لكلاس 6 كلاس 6 ها هي كلاس 6 غنفتشو على واحد الكونت كيتسمى لو فارياسيون دو ستوك دو ماتيير بروميير لي ها هو فارياسيون دو ستوك دو ماتيير بروميير كلاس 6 6124 هذا هو كونت وهذا هو سو كونت بغيتي تخدم بهذا اللي هو 6124 خدمو بغيتي تخدم بهذا خدمو لا اشكال لا مشكل داكشي اللي عملت كتشبرها هو 6124 واحد فارياسيون دو ستوك دو ماتيير بروميير شبرت لا فالور اللي كاينه في البيلون هي 180000 ها هي وكتجي هاد الكونت ضروري تعملو في الديبي حنا اصلا كنعرفوا انه لي كونت اللي كيكونوا في كلاس 6 في الغالب كيكونوا في الديبي كاين جوج حالات اما في حاله كاين شي انولاسيون في حالات كاين شي فاكتورابوار بحال هيدا دابا حنايا اللي عملنا له الانولاسيون ماشي هو هاد الكونت حنا اللي عملنا له الانولاسيون هو هاد الكونت ديال ماتيير بروميير وإلا جيتو تلاحظوا هنايا ماتيير بروميير رجعنا في كريدي 3 1 2 1 يعني كلاس 3 رجعنا في كريدي صافي هذه هي الخطوه ديال لانولاسيون دو ستوك انيسيال كتعمل كونت كتشوف شمن ستوك عندك تينا في البيلون ماتيير بروميير كتفتش على واحد كونت كيتسمى لو فارياسيون دو ستوك ديال ديك ستوك يعني فارياسيون حنايا عندنا ماتيير بروميير فارياسيون دو ستوك دو ماتيير بروميير غنفتشوا عليها في كلاس 6 جبرتها هي هادي فارياسيون دو ستوك دو ماتيير بروميير داكشي اللي عملت صافي يعني عملت ماتيير بروميير 180000 درهم انوليتا رجعتها في كريدي وكونستاتيت هاد الكونت اللي هو فارياسيون دو ستوك دو ماتيير بروميير 180000 اللي بيلي كيتسمى لانولاسيون دو ستوك انيسيال دو ماتيير بروميير بصفه عامه انولاسيون يعني بصفه عامه بالنسبه لليبيلي انولاسيون دو ستوك ديال ديك الحاجه جبرتيها في البيلون
Il y a matière première, il y a produit fini, il y a marchandise, il y a produit en cours, il y a produit intermédiaire. جميع اشكال لي ستوك اللي يقدروا يكونوا هادشي حنا هاد الخطوات كيكونوا في حاله كان عندنا لي ستوك. ما كانش عندنا شي ستوك في البيلون ما كنعادلوش هاد الخطوه، يعني من لي ريفيرتور نيشان كنمشيو للكونتر باساسيون، يعني كنعملوا لا باساسيون دو جورنال ديال لي زوبيراسيون عاديين. دابا عملت لانيلاسيون ديال ماتيير بروميير، باقي لي برودوي فيني. برودوي فيني الكونت فارياسيون ديالو ما كاينش في كلاس 6. حنا كنعرفوا ملي كمثلا ما كاينش شي كونت مثلا في كلاس 6 كيسمى اشا دو برودوي فيني، لا. برودوي فيني كيكون في الحاله ملي كيكون تينا هو لو فورنيسور كتعمل فون دو برودوي فيني، لذلك يعني الكونت ديال الفارياسيون ديالو حتى هو يكون في كلاس 7. ها هو فارياسيون يكون غير هنا variation de stock de produits finis. Variation de stock de produits finis. هاد الكونت غنعدلوه في الدي بي، واخا هو كلاس 7 ولكن هذه حاله شاده غنعدلوه في الدي بي حتى هو. كما قلت لكم دائما كونت دو فارياسيون كيكون في الدي بي. هذه في الخطوه ديال الانيلاسيون دائما سواء كلاس 6 ولا كلاس 7 كنعدلوه في الدي بي. وكونت ديال ستوك حنا هنايا برودوي فيني حتى هو كيكون في كلاس 3 غنرجعوه في كريدي. عملت فارياسيون دو ستوك برودوي فيني بلا فالور ديالو اللي كاين في البيلون اللي هو 80000 ها هي عملتها، وبرودوي فيني انيليتا رجعت حتى هي 80000 في كريدي. هادو هما جوج ستوكات اللي عندنا. كنحاول تكون فهمتوا هاد الخطوه. كما قلت لكم الكونت اللي كيكون اسمه فارياسيون ديال ستوك ديال شي حاجه. برودوي فيني هو الوحيد اللي كيكون في كلاس 7 مع برودوي اون كور برودوي مهم. هادوما لي كونت اللي كاينين ديال لي ستوك اللي كاينين في كلاس 7 بوست 713، وفي كلاس 6 كيكونوا مجموعين في بوست 612. سمحوا لي. بالنسبه ل صافي واللي بيلي كما قلت لكم annulation de stock initial de matière première, annulation de stock initial de produits finis. و صافي هادو هما هذه الخطوه الثانيه كتسمى l'annulation des stocks initial، جميع انواع لي ستوك اللي عندنا في البيلون. دابا نجيو للخطوه الثالثه اللي كتسمى la passation des écritures de les opérations courantes. اول étape عندنا اول اوبيراسيون عندنا اللي هي في جوج on prêt établissement financier d'un montant remboursable dans 2 ans 300,000 درهم. emprunt après un établissement financier. هاد اوبيراسيون نحاول نشرحها لكم. دينا واحد الكريدي من عند واحد الشركه فينانسيير دان مونطون اللي نخلصوه على 12 عام هي 300,000 درهم. مادام حنايا هاد الكريدي ديناه على 12 عام يعني اكيد غنستعملو الكونت اللي كاين في كلاس واحد اللي هو emprunt après établissement du crédit. ها هو emprunt كنحاول يتفيكس emprunt après établissement du crédit. هذا كونت كلاس واحد يعني يكون في كريدي. شنو يكون في الدي بي؟ بكل بساطه لا بنك دينا قرض من بنكه، ديك البنكه نيت غتسرد لنا فلوس في الحساب ديالنا غنعدلو بنك. يعني في هاد الاوبيراسيون غنعدلو بنك في الدي بي 300,000 درهم و emprunt après établissement، هذا الاختصار ديالها emprunt après établissement du crédit 300,000 درهم. اوبيراسيون واضحه. يعني واخا هما ما حدوناش انه واش هاد الامبران واش عطاوها لنا فلوس يعني كاس يعني نعملوه في كاس ولا بنك، ولكن هو باينه بنك مادام لا فالور كبيره. شوف ملي تشوف شي فالور كبيره وما حدولكش ديك الحاجه فين مشات لا بنك قليل ما تكون كاس، يعني صعب يعني حاله نادره انه تكون لا كاس. اوبيراسيون 3 achat de matière première, facture numéro كاك داشي réglé واحد 3 par chèque et le reste à crédit. Et le reste à crédit 180,000 TTC. دونك هاد لوبيراسيون اولا خصنا نعملو واحد الحاجه مهمه هنايا في هاد لوبيراسيون. عندنا لو ريست اكريدي. اولا هاد 108,000 تي تي سي ضروري ما خصنا نرجعوها اور تاكس باش حيت حنا كنعرفوا انه
في الجورنال. بحال دابا مثلا اشا دو ماتيير بروميير كنعدلوها بلا فالور اور تاكس او لا نيت كوميرسيال. واذا ما كانش عندنا نيت كوميرسيال كنعملو اور تاكس. واذا كان عندنا النيت كوميرسيال ما كنخدموش الاور تاكس. هادشي في لا فاكتور. انا دوبيراسيون ما استعملتش فيها لا فاكتور حتى جاتني بسيطه ما تحتاجش لا فاكتور. دونك الحاجه الوحيده اللي خصنا نعدلوها هي انه خصنا نعرفوا لا فالور اور تاكس. لا فالور اور تاكس مادام انه هي اشا دو مارش اشا دو ماتيير بروميير ففي الغالب غيكون بورسونتاج يكون بورسونتاج 20%. اذا غنعملو 108,000 على 1.2. القاعده الصحيحه هي 1 زائد الطو ديال التيفيا اللي خصنا يعني اللي ليها محاوله يعني فهمتوني. وانا كما قلت لكم مادام اشهد ماتيير بروميير يعني الطو غيكون واحد يعني غيكون 20%. اذا هاد 90,000 هي لا فالور اور تاكس. دابا حنايا غنشوفوا في هاد لوبيراسيون واش عندنا شي غوميز ما عندنا والو. اذا كما قلت لكم مادام ما عندنا لا غوميز لا والو يعني ما عندناش شي نيت كوميرسيال غنستعملوا لو مونطون بروي حدا لاشا دو ماتيير بروميير. داكشي اللي عملت اشا دو ماتيير بروميير بلا فالور اور تاكس. دابا غنبغي نعرف لا فالور ديال تي 90,000 في 20% 18,000. وإذا جيتي تعمل 90,000 زائد 18,000 غتجيك هي هادي عفوا هي 108,000 تي تي سي. داكشي اللي عملت اشا دو ماتيير بروميير 90,000 ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج 18,000 لي كونت هما كاين في بلون كونطابل اشا دو ماتيير بروميير 6 1 2 1 1 تي في ريكوبيرابل سور شارج 3 4 5 5 2. دابا نجيو الخطوه الثانيه في لوبيراسيون. قالوا لنا ريغلي ثلث بار وي 1/3 بار شيك نيميرو اس 23 اي لو ريست كريدي. يعني دابا شنو غنعمل انا غنمشي غنمد ديك 108,000 ديك 108,000 غنضربها في 1/3 في ماكينة الحساب هي في 36,000. دابا انا ملي درت 108,000 غير كتبغيش تخرج لي ما عرفتش علاش 108,000 في 1/3 خرجت لي 36,000. هاد 36,000 شنو هي دابا هما قالوا لنا انه ريغليت 1/3 بار شيك. يعني هاد لا فالور اللي خرجت لي ملي ضربت 108,000 في 1/3 اللي هي 36,000 هذيك بار شيك. يعني لا بنك داكشي اللي عملت هيا لا بنك في كريدي 5141 بلا فالور 36,000. دابا شنو غنعمل باش نعرف وقال لك اي لو ريست ا كريدي واضحه. غنعملو 108,000 ناقص هادي 110,800 ناقص 6 ناقص 36,000 هي 72,000 اللي هي غنعدلوها فورنيسور. هذه هي اوبيراسيون 3 جوج. نتمنى تكونوا فهمتوا. اسمحوا لي في المروح شويه. 5 جوج acquisition d'un véhicule utilitaire à régler dans 15 mois facture F 304 150,000. في هاد الاوبيراسيون acquisition d'un véhicule utilitaire اولا يعني ماتريال دو ترونسبور كتكون في كلاس جوج. ها هي ماتريال دو ترونسبور 150,000. هنايا ما ذكروناش التيفيا ما كاينش الهضره على التيفيا فاذا سهله. دابا الحاج يعني ها هي ماتريال دو ترونسبور 150,000. الحاجه اللي مهمه في هاد اوبيراسيون هي ريغلي دون 15 موا. شوف ملي كتشري شي حاجه من الكلاس 2 وكيعطيك ا كريدي خصك ضروري ما يعطيك واحد لاستيس انه هي عدد الشهور يعني المده ديال داك الكريدي. واذا كان قل من عام غنستعمل واحد كونط اللي كاين في كلاس 4. ادخلتي هاد المعلومه كيجهلوها بزاف. مادام ملي نعاود نكرر ملي غتشريتينا شي حاجه من كلاس 2 يعني شي حاجه لي ايموبيليزاسيون اللي كاينه في كلاس 2 وقال لك اكريدي اكيد ومؤكد يعطيك واحد لاستيس اللي هي عدد الشهور.
كاين جوج الحالات. واذا كان قل من عام يعني الا تيقول لك 5 موا 4 موا 3 شهور 4 شهور 6 شهور 7 شهور 8 شهور 29 10 شهور 11 شهر، هادو كاملين كتعتبروا قل من عام. كاين واحد الكونت كنستعملوه هادشي كامل اكريدي. كاين واحد الكونت في كلاس 4 كيتسمى هو غير هنايا ديت سور اكيزيسيون ديموبيليزاسيون. لي بلون كونطابل فتحوه وعملوا عليه شي فلوريسون ولا شي قال، المهم شي حاجه باش تعقلوا عليه ملي كيكون قل من عام موان دان نو. حنايا هنايا 15 شهر باينه اكثر من عام. غنمشي واحد الكونت كاين في كلاس واحد اللي هو فورنيسور ديموبيليزاسيون 1468. داكشي اللي عملت ماتريال دو ترونسبور 150,000، فورنيسور ديموبيليزاسيون في كريدي 150,000. كيما قلت لكم كونت لي كلاس، كونت اللي كيكون في كلاس واحد اكيد في كريدي صافي. هادي اوبيراسيون 5 جوج وماتريال دو ترونسبور يعني كونت ديال كلاس 2 كيكون في الدي. جو اوبيراسيون 6 جوج فون دو برودوي فيني ريغلي 20% اون سبيس 30% بار شيك اي لو ريست ا كريدي. اوبيراسيون سهله يعني الشق ديالها الاولاني ساهل، ما كاين لا يعني كيما لاحظت في هذا الامتحان ما كاينش يعني امتحان ما يستاهلش تعمل عليه لي فاكتور. وكنظن اصلا ما غيطلبوكش الاسئله تعمل لي فاكتور حيتاش لي فاكتور كيتستعملوا بزاف ملي كيكون غوميز اسكونت نيت كوم المهم اسكونت ترونسبور امبالاج بحال هيدا. ما هادي فيها فون دو برودوي فيني يعني اللعيبه اللي كاينه كامله في هاد ريغليون 20% اون اسبيس 30% بار شيك يعني 50% اخرى ريست كريدي 20 30 50 و50 كتبقى ديال اكريدي. فون دو برودوي فيني الحاجه الوحيده اللي غتزيد هنايا هي التيفيه. مادام قالوا لنا يعني مادام حدونا انه هي اوغ تاكس، عرف الناس كضرب في 20% تي تي سي اقل من 1.2. حيت هاد فون دو برودوي فيني بورسونتاج ديالها في الغالب كيكون 20%، ماشي في الغالب دائما 20%. اشهر دو ماتيغ بروميير 20%. هادو كتسمى لي زوبيراسيون كورون. دابا فون دو برودوي فيني عطاونا لا فالور اوغ تاكس سهلونا علينا هاد القضيه. غنجي نشبر بحال كاين اخوتي ركزوا. فون دو برودوي فيني راه ماشي اشا دو برودوي فيني اصلا. ما كاينش شي حاجه اسمها اشا دو برودوي فيني. كاين حاجه واحد برودوي فيني كيكون في الحاله ديال الفونت اللي هي في كلاس 7. يعني كلاس 7 حنا كنعرفوها كنعدو في كريدي. كشي اللي عملت فون دو برودوي فيني 100,000 ضربناها في 20% عطاتنا 20,000 توتال. يعني اذا توتال كريدي 120,000 يعني حتى في الديبي خصنا نجبرو 120,000 من نجمعو التوتال ديال الديبي. دابا ها المشكل. دابا حنايا عرفنا التوتال ديال الكريدي. هذه هي اهم حاجه 120,000. ها هي 120,000 نزله. قالوا لنا ريكلي 20% اون اسبيس. دابا باش نعرف انا المونطون اللي غنحدد لا اسبيس يعني كاس، غنعملو 120,000 غنضربوها 20 في 100. دابا هاد 24,000 غنشبرو غنمشيو الجورنال ديالنا كاس 5161 كيما قلت لكم اون اسبيس يعني كاس. حنايا بعنا. دابا كاين اللي يقول علاش ما عملناش كاس في كريدي، اللي ما فهمش هاد القضيه. حنايا بعنا. شوف دابا ملي شي حاجه ديال دابا حنايا بعنا ملي شي حاجه ديال تريزوري كتزاد يعني فلوس. دابا حنا ملي بعنا فلوس غيدخلوا لنا لا كاس يعني لا تريزوري تزادت. يعني ديك التريزوري يعني باي نوع ديالها كاس بنك اي حاجه غتزاد. ملي كتزاد في الديبي وملي كتنقص في كريدي. شنو المعنى ديال هاد كتزاد ملي كتزاد في الديبي وكتنقص في كريدي؟ يعني دابا حنا هنا بعنا واحد السيد جا بعت له السلعه حتى لي فلوس. ديك الفلوس نزلتهم في كيس يعني تزادت الفلوس اللي كانوا عندي في لي كيس زادوا. يعني الكيس غتكون في الديبي. في حاله كنقالوا مثلا اشا دو ماتيير بروميير بار كيس. يعني غنجي غنشبر غندي فلوس من الكيس وغنعطيهم لواحد السيد. يعني ديك المقدار اللي كان عندي في الكيس غينقص. ديك الساعه الكيس غتكون في كريدي. حاولوا تفهموا هاد اللوجيك. هذا هو اللوجيك ديال لي كون ديال تريزوري. لذلك كما قلت لكم هنايا كيس يعني حنايا بعنا يعني فلوس دخلوا لنا لا كيس 24,000 كيما كيف حسبناها 120,000 20%. ما جبنا لك 20% ها هي ريغلي 20% اون اسبيس. كنشبرو التوتال ديال الكريدي اللي هو 120,000 يعني مونطون ديال برودوي فيني زائد التي في اللي هو 120,000 غنضربو في 20% خرجت لي هي 24,000. هذيك كملناها في كيس. باقي ما كملنا هي 30% بار شيك. 30% بار شيك. نشبرو ديك 120,000 نيت
غنخليو ديك 120 نحيدو ديك 20% غنرجعوها 30%. هي 36000. دابا 36000 غنعملوها في الديبي. علاش؟ كيما قلت لكم في الكيس راه حتى الشيك كيتعتبر تريزوري. ولكن دابا هنايا كاين واحد القضيه، كاين يقدر يكون كيعرفها، كاين اللي كيعمل بها، كاين ما كيخدمش بها. ملي كتبعتينا شي حاجه وكيقول لك باغ شيك، انا شخصيا ما كنخدمش بلا بنك. مثلا انا بعت شي حاجه وفلوس باغ شيك، يعني قالوا لنا باغ شيك، يعني دابا انا بعت لواحد السيد، ديك السيد عطى لي الشيك. دابا ملي تالي الشيك ماشي نيشان غنمشي نصرفو، المهم كيكون فيه واحد الاجال حتى تمشي تصرفو كدا. يعني دابا ديك الساعه ما يكونش عندي فلوس ولا شي حاجه، كنستعمل واحد الكونت. يعني دابا يعني انا ملي عطيت له واحد الشيك ماشي مباشره ديك فلوس غيمشيو للكونت ديالي، لا، كيبقى عندي ديك الشيك حتى كدوز واحد المده عاد كنمشي انا نصرفو. يعني ديك الساعات نقدر نقول لك بلي انه بصح عندي فلوس في لابنك. ولكن انا في هذه الحاله هنايا ريغلي باغ 30% باغ شيك، بمعنى لا حتى لي واحد الشيك. ديك الساعه شنو كنعملو؟ كنخدم واحد الكونت كيتسمى شيك اون بورتفوي، يعني واحد الشيك هو في الجيب ديالي، ماشي فلوس ولكن هو في الجيب ديالي. ملي تشتاق لي غنمشي نتصرفو. اللي بغى يخدم بنك انا هذيك قال لنا الاستاذ اللي كيقريني وبغيت نشارككم هاد المعلومه. المهم الشيك اون بورتفوي كونتو حتى هو كيكون في كلاس 5، يعني في لي كونت ديال تريزوري اكتيف 5 4 1. شيك اون بورتفوي 36000 درهم. ها كيفاش جبرتها؟ كنعملو ديك 120000 كنضربوها في 30%، كتبقى لنا دابا 20% عرفتها لا فالور ديالها هي 24000. 30000 عرفتها لا فالور ديالها 36000. كتبقى هاد لو ريستا كريدي يعني 50%. 20 زائد 30% 50 كتبقى 50. لو ريستا كريدي يعني كليون ماشي فورنيسور. نعاود نقولكم بالنسبه لي كيتخلط له كليون فورنيسور. اشات شي حاجه اكريدي يعني فورنيسور في كريدي. فون ديال شي حاجه اكريدي يعني كليون في الديبي. باينه. بعتي شي حاجه غتبيع للكليان ديالك، شريتي شي حاجه غتشري من الفورنيسور ديالك. فورنيسور بمعنى الممول، كليان يعني الزبون. اذا كي اللي عملت غنشبر ديك 180000 كنعملو 50% هي 60000. ها هي 24000 كاس. شيك اون بورتفوي 36000 60000. بغيتو تاكدوا غتجبروا من هاد الجماعه هادي زائد هادي غتجيك 120000. هذا هو اوبيراسيون، هادي اوبيراسيون ستار جوج. كنتمنى تكونوا فهمتوها. اللي ما فهمتيش شي حاجه في كومونتير نحاول نشرح لكم. منها ستار جوج. دابا 8 جوج ريكلمون دين ديت فورنيسور اون اسبيس بياس دو كاس نيميرو 111 7500 تي تي سي. هنايا هاد الحاله كاين اللي غدوخو هاد القضيه ديال تي تي سي. شوف حنايا ملي كيعطينا يعني ملي كنعطيو مثلا حنايا نمشيو نخلصو فورنيسور راه كنخلصوها باغ تي تي سي. غير خلصنا شي واحد يخلصنا تي تي سي معروفه. يعني بحال دابا حنايا في هاد بحال دابا هاد اوبيراسيون اللي قبل من ستة جوج فون دو برودوي فيني 10000 تبيع فاكتوري 20000. وهاد ثلاثه لي مونطون اللي كاينين في الديبي كاش شيك بورتفوي كليون راه كيكونوا تي تي سي. لذلك هنايا ما كاينش ديك القضيه ديال انه تقول لا خصني نقسم على 1.2 باش يعطي لي الاوغ تاكس. لا لا لا، هادي يعني راه واحد الدين اللي كان عليا ودابا خلصته، وديك الدين راه لوجيكمون غيكون تي تي سي دابا غنخلصو. دابا المهم غنحاول نشرحكم اوبيراسيون كريغلمون دانديت. يعني واحد المهم في واحد شهرين ولا 3 شهور شريت من عند واحد السيد سلعه وما خلصتوش، يعني واحد فورنيسور ديالي. دابا غنخلصو ب 7500 تي تي سي سهله. دابا حنايا تخيلوا كون كانت عندنا ديك اوبيراسيون يعني كنا كونطابيليزينا، ولكن هاد اوبيراسيون قديمه يعني ما عندناش في هنايا. مثلا حنا نفرضوا حنا نتخيلوا السيناريو ديال هاد لوبيراسيون اللي غنخلصوها دابا. مثلا نفترضوا انه شرينا من السلعه من عند واحد فورنيسور يعني مثلا عندو اشا دو مارشانديز في الدي بي، تي في ريكوبيرا بسيغ شارج حتى هي في الدي بي، وفي كريدي فورنيسور. يعني في ديك الوقت كنا ما خلصناش. فورنيسور كان عندنا 7500 درهم. كانت شوف حنايا ملي كنخلصوا واحد الدين علينا، يعني فورنيسور حنا كنعرفوا فورنيسور كيكون في كريدي. دابا غنخلصوه، ملي غنخلصوه يعني ديك كونت صافي تخلص، يعني ما بقاش عنده معنى انه يبقى في كريدي. كنرجعوها في الديبي. علاش غنرجعوها في الديبي؟ باش تسمى كنعملوا واحد القضيه اللي اسمها انولاسيون. يعني ديك كونت صافي تخلص، يعني ديك الدين اللي كان عليا خلصته.
يعني دابا هادشي كيدخل ملي كنستعملوا لي كونت شيماتيك. ملي كنجيو نشوفوا لي سولد غنجيو بحال دابا هنايا ملي غنكريو كونت دو فورنيسور، يعني كونت شيماتيك دو فورنيسور، ملي غنجيو نحسبوا السولد غنجبروا زيرو حيت خلصنا ديك الدين. داكشي اللي عملت كبرت. دابا كما قلت لكم فورنيسور نورمالمون كيكون في كريدي، ولكن دابا انا خلصت ديك الدين، ديك الدين ما بقاش عليا، يعني كنرجعوها في الديبي ملي بديك لا فالور اللي هي 7500. قالوا لنا ريغلومون دان ديت اون اسبيس، يعني باغ كيس. يعني دابا انايا انا فلوس شبرتهم ديتهم لا كيس ديالي ومشيت عند الفورنيسور قلت له اسيدي هاك داك الكريدي اللي كنتي كتسني هكا هو، مبقينا كنتسالوا بعضنا والو. داكشي اللي عملت. فورنيسور 7500 في الديبي، كيس في الكريدي 7500. دابا 8 جوج عملناها. عرفتي كنفكر نقسم الفيديو لجوج لي بارتي، ما عرفتش حيتاش باقي شويه لي زوبيراسيون، باقي ما كملناش النصف، ولكن ماشي مشكل. غنوقف هنايا غننزل هاد الفيديو وغننزل لكم لا بارتي الثانيه باش ما يكونش الفيديو طويل. شكرا. تسناوني في لا بارتي الثالثه، يعني المهم البارتي الثانيه ديال الجورنال والبارتي الثالثه في لي فيديو كامل.